السلام عليكم، كيف بقيتو؟ مزيان؟ نتمنى تكونوا درتو هاد الدرس هذا الاول ديال pointe croix. سلاوي كيتسمى وكيتسمى pointe croix. والمهم بغيت نكمل لكم الدرس الثاني في هاد الموديل نيشان باش نلصقو هذاك الكراوي. المهم ها نتوما غتبداو الدرس الثاني، نتمنى تكونوا فهمتوها. نتوما دابا حنا غادي نديرو croix. هذا الدرس الثاني بغينا باش نبداو نشكلو هذاك الكراوي باش يجي زواق. كديروا croix. نتمنى يكون باين لكم الموديل. وغادي تجيو هنا في هذا الراس ديال هذا وغادي ديروا croix اخرى. هذا الدرس الثاني ديال اللي عادي غيبداو. ها انت هذه ها درت croix من هنا و croix فوق منها، ودرت عاوتاني croix هنا، ودرت croix هنا. غنمشيو بهذا الموديل هذا. المهم غادي نمشيو بهذا الموديل. هانتي هانتوما هانتي شوفي هانتي هذا الموديل. هذا الموديل هذا كيدير حتى في الجناب ديال les nappes، ولا ديري فاش كتكون السفيفه هنا. ملي كتكون السفيفه هنايا الجناب هنا، ملي كتكون السفيفه ديال التكشيطه هو كيجي هنا باش كتنبتيه. انا كنهضر بحال كنتكلم مع وحده، يعني وحده كنعلمها حدايا زعما، ولكن انا كنهضر معكم كاملين، سمحوا لي. فهمتي؟ دائما الا شدينا شي موديل نكملو حتى للنهاية هنا باش تمشى يدينا ويبقى عقلنا يعني عاقل على الموديل. غادي نوريكم الوريضات كيفاش كيتخدموا كلشي. شتي؟ هذه شي حد اللي ما عمرو خدم في هذا السلاوي هذا، ساهل. ما هي ال croix هي اللي كتلعب دور. هذيك ال croix هي اللي كتبين لك الموديل. شي الخدمة على الكانفا. دايما croix الفوق croix لتحت croix الفوق croix لتحت. هانتي شتي باش كيخرج الموديل. حقاش ملي كنبداو الكراوي نطلعو بيهم ونزوقو بيهم هنا كنبداو نختارعو الموديلات. هانتي نتمنى يكون عجبكم حتى هذا الدرس الثاني. هذا الدرس الثاني وغادي نمشي معكم غير دقه دقه باش تعلموا مزيان. ومن بعد فاش نعلمكم عاوتاني نوريكم كيفاش كننبتوه. هانتي شتي، هانتي حبيبه شوفي، هانتي غير بشوية عليكم وغادي تعلموا كلشي ساهل. هادشي هذا يا ريت لو كنا حدا بعضياتنا نعلمو، شي يعلم شي، اللي عارف شي حاجة يعلمها الاخر. لكن دابا الحمد لله ملي اليوتيوب خدام، يعني كنتمنى تكتبوا لي في التعاليق شنو، واش كنزرب ولا نتمنى يكون هادشي باين لكم مزيان وواضح. انا غادي نمشي للخدمة حتى لهنا. على اساس بحالكم نتوما غادي ديروا بحالي، يعني فاش غتكون كتبقى ديال الموديل غتخدموه باش تتمشى لكم اليد ديالكم، حيت كتخدموا شي حاجة الاولى والثانية صافي كتولفوا. ايوا هكا حنا سالينا الدرس الثاني ديال point croix. هذاك راه غيجي في الحاشية ديال les nappes ويجي حتى في الحاشية هكا ديال التكشيطه ديري تثبتيه. المهم الا عجبكم الفيديو ديري له مشاركة باش يوصلكم ديما الجديد. المهم.